طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا دواهي، تدوسين المصاحب بالتراب، وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أنني معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا دواهي، تدوسين المصاحب بالتراب، وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الوراء